الخير طلاب، اليوم راح نكمل محاضرات الفيروسات اللي تخص ال Enveloped RNA viruses، وراح نبدي بعائلة جديدة هي ال Paramyxo virus. Paramyxo viruses تتضمن included measles, mumps, parainfluenza viruses, respiratory syncytial and human metapneumovirus. Paramyxo virus أو Paramyxo viridae هي العائلة اللي تكون ضمن human pathogen بأوردر معين يسموه mononegavirals، واللي هو بيه أكثر من families، منها الرابيدو اللي هي مثل الريبيز، الفيلوفيريدي اللي بيها الإيبولا، والباراميكسوفيريدي هي العائلة الثالثة ضمن هذا الأوردر. والباراميكسوفيريني تقسم إلى روبيلا فيروس، ريسبايرو، هيني فيروس، موربيلي اللي بيها الميزلز. كل سبيشيز محطوط ويكون مع الأمثلة اللي تخصه. وأخيرا النيموفيريني أو نيمو فيروس اللي هي عادة يعني respiratory syncytial virus، بس هذه الأنواع من الميتا نيمو فيروس هي اللي زونوتيك وتصيب الحيوانات. نجي على الباراميكسو فيروسز، مميزة بوجود الانفلوبت اللي هو يجي بعد النيوكليوك أسيد والكابسيد اللي هم يكونون النيوكليوك كابسيد، وبعدها تتكبر بالانفلوبت. وهذا الانفلوبت بهذه العائلة مميز بوجود السبايكس. هاي السبايكس تكون عدة تايبات وأنواع. تايبس اللي منها عادة شنو يكون؟ هيماجلوتينين، نيورامينديز عندنا أيضا، والفيوجن بروتين. الفيوجن بروتين. أوكي، نشوف بهذا الشارت إنه شنو العلاقة بين الميزلز والمامبس كسبايك. نشوف إنه الميزلز والمامبس fusion protein are hemolysin also. المامبس parainfluenza virus بهم اثنينهم هيماجلوتينين ونيورامينديز are on the same spike، بينما الفيوجن بروتين هو يكون بنوع آخر من سبايك أو different spike. respiratory syncytial virus ما بيه لا هيماجلوتينين ولا نيورامينديز ما عدا الفيوجن بروتين. وهسه نشوف الفيوجن بروتين مسؤول عن الانتقال من خلية إلى أخرى. البارانفلونزا فيروسز بيها كل أنواع السبايكس. هذا هو الستراكشر مال الباراميكسوفيريدي، بيه جلايكوبروتينز، الهيماجلوتينين زائد النيورامينديز اكتيفيتي. نشوف احنا هنا عندنا النيوكليوكابسيد اللي يتكون من سنجل ستراند RNA، وبعده يجي الكابسيد والانفلوبت، وهذا الانفلوبت يحتوي على السبايك اللي قلناها، وكل سبايك بمكون معين وإلى وظيفة معينة. وبين النيوكليوكابسيد والانفلوبت يوجد ما يعرف بالماتريكس بروتين اللي هو بالانر سيرفيس للانفلوبت. هذا هو الستراكشر مال الباراميكسو فيروسز under electron microscopy أو مايكروغراف. المونونيجا فيرالز replication ذكرنا بالبداية بالجدول أو التيبل الأول إنه المونونيجا فيرالز هي نوع أو أوردر يحتوي على عدة families. replication مالتها راح يكون هنا عندنا single strand RNA اللي هو يكون نيجاتيف. في حالة إذا كان ستراند نيجاتيف ما يقدر يعمل عمل do not act as messenger RNA، فيحتاج إلى الماسنجر RNA على مود يكمل عملية الترانسكريبشن والترانسليشن. فيحتاج template يكون positive strand
نتيجة تكون الماسنجر RNA وبالتالي يضاعف كبوزيتيف نيجاتيف. وبقية عملية الريبليكيشن هي same of replication RNA viruses. الانفلوب مثل ما قلنا هيماجلوتينين specialized F spikes that initiate cell to cell fusion. إذا عمل الF spikes هو الفيوجن أو الانتقال من خلية إلى أخرى with neighboring cell، يعني الخلية والخلية المجاورة إلها. هذا البروتين بهالعائلة هي صفة مميزة أنه يصير فيوجن من الخلية إلى النيبرنج سيل، وبالتالي بهذا الانتقال والانتشار راح يسوي سنسيشيوم أو ما يعرف بالمالتي نيوكليت جاينت سيل، راح يصير عندي خلية عملاقة أو جاينت سيل فورم. بهالشكل هذا نشوف هنا شلون مرتبطة النيوكلياي مال الخلايا أو السيلز، وبالتالي هذا الفيوجن اللي دا يصير من خلية إلى الخلية المجاورة إلها يكون ما يعرف بالخلايا العملاقة أو الجاينت سيل. أول مثال راح ناخذه على عائلة الباراميكسو فيروسز هو الميزلز الحصبة، one of the 5 classical childhood exanthems اللي هو eruptive disease. ثاني classical childhood هو الروبيلا اللي هي راجعة للتوغا فيروس، والثالث روزيولا اللي هي human virus 6، والفيفث disease البارفو B19، والتشيكن بوكس اللي هو من عائلة الهربس زوستر. هذا تعداد هو مو تعداد أنواع الفيروسات اللي ضمن عائلة الباراميكسو فيروس، لا، هذا هو تعداد الفايف كلاسيكال تشايلدهود اكزانثيمز اللي الميزلز هو أول واحد منها، أول ديزيز يصيب الأطفال ويكون eruptive ديزيز، يسمون ميزلز، روبيلا، روزيولا، والبارفو 19 والتشيكن بوكس اللي هو من الهربس زوستر، والهو سترينج ليميتد تو هيومنز ويكون عادة بهم 1 سيروتايب. الميزلز يعتبر بليومورفيك بارتيكل يحتوي على سنجل ستراند RNA بوجود النيوكليوكابسيد اللي يحيطه والماتريكس بروتين، وبعده يجي الانفلوب اللي يحتوي على السبايكس، والسبايكس تكون انواع وتحمل بروتينات مختلفة ذات وظائف مختلفة اللي هي الهيم اجلوتينين والفيوجن بروتين مثل ما قلنا، يعني الفيوجن بروتين. فهنا بالميزلز راح نشوف موجودة على شريط الدي ان اي البوليميريز اللي هو اللي يساعدها بعملية الريبليكيشن. Measles caused by morbillivirus, also known as red measles and rubella, different from German measles, very contagious, transmitted by respiratory aerosol, and human are the only reservoir. الميزلز هي من الموربيليفيروس، هي الحصبة تختلف، اللي هي اسمها الحصبة أو الروبيولا، تختلف عن الجيرمان ميزلز أو الحصبة الألمانية اللي هي روبيلا، كلش معدية، تنتقل عن طريق الريسبيراتوري ايروسول، والإنسان هو الريسيرفوار الوحيد. إذا جيت على الباثوجينيسيس مال الميزلز أشوف إنه الانكيوليشنز مال الميزلز يكون عن طريق الريسبيراتوري تراكت، وراح يصير بنفس الريسبيراتوري تراكت أو لوكالي يصير ريبليكيشن عن طريق الليمفاتيك سبريد، راح تنتشر وتوصل إلى الدم وتسوي فايريميا، وممكن تكون وايد ديسيمينيشن وتوصل للكونجكتيفايتا، لليورنري تراكت، سمول بلاد فازلز، وحتى ممكن للسي ان اس. الفيروس يوصل للاندوثيليال سيل ويصيب الاميون تي سيل، وبالتالي راح يصير عندنا الرش. mechanisms. This is the mechanisms of separate measles virus within the body and pathogenesis. أما راح يكون عدة احتمالات. الاحتمال الأكثر واللي هو common هو راح يصير recovery with lifelong immunity، ينطي مناعة طول العمر، يشفى المريض، أو
راح تكون فد outcome اللي هو rare outcome، أما راح يصير post infectious encephalitis، ممكن subacute sclerosing panencephalitis وهذا أيضا rare، أو no resolution of acute infection وراح يصير defective cell mediated immunity وبالتالي يعتبر fatal outcome. لو أجي على التايم كورس مال الميزلز فيروس، الانكيوبيشن بيريد مالته من أسبوعين إلى 3 أسابيع، من 14 إلى 21 يوم إلى أن تظهر الفيروس سبيسيفيك انتيبودي، نشوفها الانتيبودي الخاصة للفيروس، وبعدها من راح يوصل للبلاد ويسوي فيريميا ويسوي رش، وممكن أشوفه عن طريق الريسبيراتوري تراكت أو باليورين موجود. راح تظهر عندي السيمبتومز اللي هي characteristic of prodrome symptoms اللي هي كف conjunctivitis وكورايزا، يسموها CCC and P. ال P هي فوتوفوبيا، يصير عنده يعني غواش أو النظر يتأثر بالنسبة للمريض. وبعد هاي الأعراض ممكن راح يكون appearance of cope-like spot وتصير رش، وممكن يحدث subacute sclerosing panencephalitis، بس هذا يكون بعد تقريبا 15 years ورا ما الفيروس يكون كامل بالسي ان اس، وممكن تصير rare complication ويصير الاس اس بي. هنا راح نشوف الميزلز شلون تسوي السنسيشن. عادة الفيروسات من تسوي ظاهرة أو فينومينا اللي هي الانكلوجن بودي، أو هنا بدنا نشوفها بالنسبة لهالبيشنت اللي هي ايزينوفيليك انكلوجن. بالنسبة للميزل راح تكون in both cytoplasmic and nuclei، لكن السنسيشيا أو الجوينت سيل عادة الفيروسز بتكون أما بالسيتوبلازميك أو بالنيوكلياي، لكن هالفينومينا بالنسبة للميزلز راح تكون سبيشال وتكون in both cytoplasmic and nuclei. نلاحظ نشوف شلون تجمع الخلايا وصايرة الجوينت سيل. هنا راح نشوف الكوب لايك سبوت اللي هي بالماوث مال هذا البيشنت، وهي عبارة عن تيني أو very small spot، تكون يعني لونها وايت وعادة circular by red ring، و usually precede the measles rash and may be seen for first day or 2 after the rash appears. This is other picture for measles rash. The symptoms start about 10 days after exposure. Average 10 days from exposure to onset of fever, و 14 days from exposure to onset of rash. The other symptoms اللي راح نشوفها والcomplication قلنا الإير انفكشن، النيمونيا، ممكن نوصل للسي ان اس ويسوي الاس اس بي اي، السباكيوت سكليروسينج panencephalitis، ممكن complication may be lethal or more serious. طبعا هذا الديزيز او الميزلز هو more serious بالانفانت والادلت وليس in children and teenagers. كالفاكسين نعم موجود اللي هو MMR، الميزلز مامبس روبيلا، measles mumps rubella، very effective in limiting separate link to vaccine to autism have been proposed but not shown. يعني نشوف انه كانوا يقولون انه إلا علاقة بالاوتيزم او بالتوحد، بس يعني فعليا ما لقوا يعني فد سبب ساينتفك او علمي يأكد هاي الشغلة. وطبعا ضمن البروجرام مال الفاكسينيشن اللي عندنا بالعراق يعني نحكي على SSPE، هي most serious complication a progressive neurological degeneration of cerebral cortex. طبعا هي هذه rare، احنا قلنا complication neural manifestation of measles defective from separating through the brain by cell fusion specific mutation result، يعني مو أي فيروس وإنما
ميوتيشن أو طفرات خاصة راح تصير بالفيروس، لهذا يسموه الديفكتيف ميزلز. يلا يصير عنده سب أكيوت سكلروسيك باننسفالايتس occur 6 to 12 years after measles، يعني تحدث الميزلز انفكشن وتكمل ويصير ريكفري، لكن بعد 12 سنة ممكن 12 إلى 15 سنة ممكن يظهر هذا العرض ويكون fatal. more rarely associated with live measles vaccine. بالنسبة للفاكسين ما يسوي كلش rare. infection rate 1 per million, higher in male and rural. mortality high leads to coma and death in months or years. كمل الميزلز، نجي على المثال الآخر على الباراميكسو فيروسز اللي هو المامبس. الانيكيوليشن راح يكون بالريسبيراتوري تراكت، أيضا يسوي local replication بالريسبيراتوري، فيروميا، systematic infection، يوصل للباروتيد جلاند ويسوي يعني multiplies بالابيثيليال سيل، يسوي inflammation ويوصل ممكن للتستس والأوفريز والآي والإنر إير وحتى للCNS. وإذا وصل للبنكرياس may be associated with onset of juvenile diabetes. أيضا بإنكيبيشن بيريد تتراوح من أسبوعين إلى 3 إلى حين تقريبا ظهور أو الفيروس نشوفه باليورين ويصير ريكفري سبيسيفيك إلى أن يظهر السبيسيفيك أنتي بودي بريزنت، يتأخر يصير ممكن بعد الباروتايتس أو أوركايتس أو مننجوانسفلايتس، بس حدوثهن يعني مو أكيدة ومو بكل الكيسات، ممكن يصير ريكفري. هذا this picture show the mumps symptoms. Child with parotitis. Epidemic parotitis طبعا عادة تكون self-limited associated with painful swelling of parotoid salivary gland، تنتفخ واحدة من الباروتايد. هو الهيومن بس only reservoir و 40% of infection are subclinical، ينطي long term immunity. قلنا الانكيبيشن بيريد 2 to 3 weeks. تصير عندنا fever, muscle pain, malaise, classic swelling of one or both cheeks، ممكن تكون وحدة in one cheek أو two cheeks، usually uncomplicated invasion of other organ. 30% of infected adult male. ممكن يسوي epididymis and يوصل للتستس become infected، ممكن تصاب وتسوي sterility but rare. و symptomatic treatment. وأيضا نفس اللقاح اللي استخدمناه للميزلز أو الحصبة يستخدم لللقاح اللي هو MMR measles mumps rubella. كلاب diagnosis. المامب usually made clinically but laboratory tests are available for confirmation، يعني عادة التشخيص بالنسبة للميزلز أو المامبس يكون clinically، بس كلاب يسوون تيست للconfirmation أو التأكيد على الموضوع. الفيروس can be isolated، ممكن يعني isolation عن طريق cell culture من السلايفا من spinal fluid أو اليورين. طبعا يطلع الانتي بودي 4 fold rise كلش صاعد، either the hemagglutination inhibition أو CF test diagnostic أو تيست خاص بالنسبة للمابس يسمونه CF test. شو ندور على الانتي بودي اللي تتكون أو تظهر لنوعين من الانتيجين. نوعين من الانتيجين هي الاس انتيجين والفيرال انتيجين. عادة الاس انتيجين هو يظهر earlier، يظهر مبكر، والفترة مالته short lived كلش قصير، يلحق يروح ويبدي بعد الفيرال أو الفي انتيجين. إذا سوينا ديتكشن ولقينا بس الفيرال انتي بودي إذن البيشنت has had mump in the past، يعني بالماضي كان عنده، لكن الاس هو يدل على الكرنت انفكشن. واكو المامب سكين تيست يعتمد على delayed hypersensitivity، ايضا detected previous infection but serological tests are preferred. The mump skin test widely used to determine نشوف patient cell mediated
immunity إذا كانت competent or not. هنا يذكر لك إنه بال1980 شلون صار outbreak بالموبس، وصار بالأشخاص الممنعين وغير الممنعين، فاقترحوا وصار recommendation إنه أكون للميزلز والروبيلا أو الأمامار فسكند كورس أو بوستر خلينا نقول، اللي يقلل يعني من الكيسات وضاعف الويننج immunity اللي تصير بالفيرست دوز. عندنا بعد البارافلونزا فيروسز هو الممبرز الثالث أو العضو الثالث من الباراميكسو فيروسز فاميلي، اللي يكون single strand RNA enveloped أيضا بليومورفيك مورفولوجي وب 4 سيروتايب 1 2 3 4A and 4B. non-common group antigen closely related إلى علاقة كلش قوية بالموبس. وهاي البيكتشر تشوف الستركتشر مال البارافلونزا فيروس under electron microscopy. 4 serotype هو strange limited to human، ويكون transmission عن طريق respiratory infectious limited to respiratory tract generally non-systematic and viremia rare، ما يسوي viremia وما يكون systematically. يشبه كثيرا cold like symptoms كأنه أعراض الكولد لايك والإنفلونزا، ممكن يسوي برونكايتس والكروب، وحسب السيروتايب الأول والثاني برونكولايتس infection of children come ممكن يسوي برونكولايتس، يعني ممكن يصيب الأبر respiratory tract واللور ويسوي برونكولايتس. الدقنزة مالته تكون عن طريق الميزوفرنجيال اسبريتس ياخذون او الثروت ووشنج، يسوون فيروس كلتشر، سنسيشيا فورميشن يشوفوها، يعرفوا عندنا فينومينا او ظواهر يسويها الفيروس اللي هي السنسيشيا اللي حكينا عنها، الهيم ادزوربشن، هيم اجلوتينيشن انهبيشن، وممكن ان يستخدم الريال تايم PCR والسيرولوجي كCFT most widely used. immunity following infection short-lived individual subject to هنا البارافلونزا مو مثل الميزلز والموبس ينطيني life long immunity، ينطيني مناعة، لا الشخص ممكن يصاب بها أكثر من مرة. كمانجمنت ماكو antiviral chemotherapy. Serve case of croup should be admitted to hospital and placed in oxygen tent إذا يحتاج الشخص ككروب أو يضيق التنفس فيودوا يعني عادة بالمستشفى، لأنه ما له فاكسين وهو ممكن يصاب به الشخص. أما فيروس respiratory syncytial فهو أيضا single strand RNA أيضا enveloped، يرجع إلى نيمو فيروس من عائلة الباراميكسو فيروس. Considerable strain variation exists may be classified into subgroup، ممكن يقسم respiratory syncytial إلى subgroup A و B monoclonal sera، والتو سيرو جروب circulate تكون بالcommunity at any one cause sizable epidemic each year، يسوي أيضا epidemic كل سنة. Most common cause of severe lower respiratory tract disease in infant عادة يسوي الديزيز بالإنفانت، ومسؤول عن أو responsible for 50 to 90% of bronchiolitis و5 إلى 40% من البرونكونيمونيا. Other manifestation include croup 10% of all cases. Respiratory syncytial most common cause severe lower respiratory tract، يصيب اللور respiratory يعني يدخل عن طريق respiratory tract بس يوصل إلى اللور respiratory ويسوي bronchiolitis ويكون مسؤول عن يعني الدث بالإنفانت بكيسات عديدة، والإنفانت هم يكونون at risk of severe infection with congenital heart disease ممكن with underlying pulmonary disease، أو ذول الأطفال اللي هم compromised infant اللي هم من أمهات قد يكونون حاملين الإيدز أو الهيباتيتس بي أو الأمراض الوراثية الأخرى. In older children and adults the symptoms much milder، يكون عادة بالأطفال اللي أكبر من الإنفانت اللي هم children، والأدلت تكون mild كلش cause cruza-like illness، أو ممكن تكون تبقى upper respiratory tract وتسوي له bronchitis.
فرق بين البرونكايتس والبرونكولايتس. البرونكولايتس هي تكون بالlower respiratory tract، أما البرونكايتس بالupper respiratory tract. Widespread 75% of infant serotype by 1 year. Host range limited to human. Single serotype، هي single serotype واحد. وقلنا highly contagious، symptoms may be occur in absence of symptoms. Localized infection of respiratory tract. No viremia. نفس الحالة مال البارافلونزا، ما يسوي viremia، مو systematic، و poor immunity، يعني ممكن تصير عندنا reinfection occur throughout life. التقنس أيضا عن طريق antigen detection of antigen اللي هي rapid diagnosis can be made by detection of respiratory syncytial antigen from nasopharyngeal aspirate، أو عن طريق الرابid diagnosis، يعني very important لأنه availability مالته of therapy. وممكن نسوي isolation الفيروس readily take several days. real time PCR كلش مهم عن طريق immunofluorescent أو الإنزيم immunoassay. والسيرولوجي يستخدمون retrospective diagnosis may be made by SFT most widely used. كتريتمنت يستخدم الريبافارين، يقلل السيفيرتي مال السيمبتومز خاصة بجماعة الاميونوكومبرومايز بيشنتس. واكو ايروسول ريبافارين، هذا اللي نعطيه للانفانت اللي هم سيفير انفكشن واللي هم at risk of severe disease. no vaccine، لكن اكو passive vaccination اللي هو باليفيزماب اللي هو انتي اف مونوكلونال انتي بودي للاميونوجلوبولين ينطي ضد الريسبيراتوري سينسيشال فيروس، ويعتبر كبروتكشن للانفانت اللي هم at risk of severe respiratory syncytial disease. أما عندنا الفيروس الأخير اللي هو human metapneumovirus، أيضا respiratory transmission، والديزيز يكون asymptomatic، يسوي common cold، bronchiolitis، pneumonia، account for 15% of يعني يعد من يعني أحد الأسباب اللي تسوي common cold بالchildren، والdiagnosis مالته عن طريق الريال تايم PCR. كتصنيف بالنسبة إليه أيضا Paramyxo والممبرز مالته هم الهندرا والنيفا، وهو يعتبر زونوتيك فايرال انفكشن يصيب الحيوان. وعادة يعني أكو أنواع منه، أكو النيبال ماليزيا، أكو يصيب البيكز اللي بماليزيا اللي يكون ريسيرفوابات، يختلف حسب الريسيرفوا والفيروس اللي موجود بالحيوان المعين والمناطق المعينة، يعني بماليزيا غير استراليا وغيرها حسب التصنيف للعائلة. الريسيرفوا مالته أهم شيء نعرفه هو الفلاينج فوكس، يسموه فروت باتس، يحمل الفيروس وما يصاب به، يعني not effective. فيروس found عادة بالورن وبارشيالي بالإيتن فروت وجريتري، هو يعني يكون مهاجر. That's the end of Paramyxo virus family. Thank you.